تخيل أن تكون في زنزانة انفرادية ويسألك الحارس سؤالاً واحداً: لماذا اخترت محامياً يهودياً؟ هل أنت يهودي؟ تخيل أن يعرض عليك العفو الرئاسي لتخرج من الجحيم، فترفضه وتقول لزوجتك: لا أريد عفواً، أريد محاكمة. اليوم في لومينا سنكشف لكم ما حدث في الأيام 13 الأولى لحرية الكاتب بوعلم صنصال. لماذا قرر فجأة كسر حاجز الصمت الذي وعد به؟ وما هي الجملة الصادمة التي قالها للحارس عن الشهداء والتي قد تقلب الطاولة على النظام الجزائري؟ والأهم، هل تراجع عن قوله إن الصحراء الشرقية مغربية؟ الجواب سيصدمكم في وسط هذا الفيديو. أهلاً بكم في برنامجكم بودكاست تحليل سياسي مغاربي. بوعلم صنصال لم يخرج من السجن ليرتاح، بل خرج ليشعل النار في التابوهات. معنا اليوم تفاصيل حصرية من مقابلته مع لوموند، واعترافات خطيرة عن معاداة السامية في الجزائر وعن خطيئة الحدود الموروثة. ابقوا معنا، لأن ما سيقال في الفيديو هو أخطر ما قاله كاتب جزائري منذ الاستقلال. قبل أن نبدأ في كشف المستور، إذا كنت تبحث عن الحقيقة المجردة التي يخف الإعلام التقليدي من قولها، اشترك الآن في قناة لومينا وفعل الجرس. انضم لعائلة الأحرار ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب الآن ليوصل يوتيوب هذا الصوت لكل مكان. المحور الأول: لعبة الصمت والانفجار، تحليل نفسي. سارة، لنبدأ من حيث انتهى الآخرون. بعد عام كامل في السجن، ظهر صنصال على قناة فرانس 2 وعلى إذاعة فرانس انتر. كان يبدو حذراً، أليس كذلك؟ بالضبط كريم. عندما سأله المذيع لوران دينهاوس: هل كلامك مقيد؟ أجاب بنعم قاطعة. كان الرجل خائفاً على زوجته التي لا تزال في الجزائر، وخائفاً من أن تعتقلها السلطات انتقاماً منه، حتى أنه وعد وقال: سأخبركم بكل شيء بعد 6 أشهر. الكل ظن أننا سننتظر نصف عام لنعرف الحقيقة. لكن المفاجأة حدثت بعد يومين فقط. في 25 نوفمبر انفجر صنصال في وجه صحيفة لوموند. قال إنه شعر بالملل والغضب من اللغة الخشبية ومن نصائح الجميع له بأن يصمت. قال جملة رهيبة: أنا عاجز عن الانصياع للرقابة الذاتية. هنا نسأل يا سارة، ما الذي جعله يقرر فجأة حرق المراكب؟ إنه الكبرياء يا كريم، وشعوره بأن حريته منقوصة. لكن القصة الأغرب هي قصة المحامي اليهودي. هذه القصة التي حاول الجميع إخفاءها كشفها صنصال بالتفصيل. هل تعلم تفاصيلها؟ يا جماعة، هل تتخيلون أن يمنع محامي من دخول بلد فقط لديانته؟ اكتبوا لنا في التعليقات، هل هي عنصرية دولة أم مجرد إجراءات؟ استمعوا لما قاله كريم. المحور الثاني: فضيحة المحامي اليهودي والنظام العنصري. هذه قصة مخزية للنظام. صنصال كشف للوموند أن السلطات الجزائرية رافضت منح تأشيرة لمحاميه الأول فرانسوا زميراي. لماذا؟ ليس لكفاءته، بل لأنه يهودي ولأنه دافع عن رهائن إسرائيليين سابقين. صنصال قال: هذه ليست إشاعة، هذه حقيقة. النظام ضغط عليه ليوكل محاميا غير يهودي. الأمر وصل إلى داخل الزنزانة. صنصال يروي أن الحراس كانوا يسألونه: لماذا اخترت محامياً يهودياً؟ هل أنت يهودي؟ كاتب عالمي يحقق معه حراس السجن حول ديانة محاميه. هذا يكشف أن معاداة السامية ليست مجرد شعار، بل هي عقيدة تنخر المؤسسات هناك. وفي النهاية اضطر أنطوان غاليمار لتعيين محامي آخر، بيير كورنو جانتيل، الذي حصل فوراً على التأشيرة. هذا دليل قاطع على أن الرفض الأول كان عنصرياً بامتياز. المحور الثالث: الصحراء الشرقية مغربية، الحقيقة التي رفض التراجع عنها. نأتي الآن للنقطة التي ينتظرها الجميع والتي تسببت في زلزال. هل تراجع صنصال عن تصريحه بأن الصحراء الشرقية، تندوف، بشار إلى آخره، هي أراضي مغربية اقتطعتها فرنسا؟ اسمعي هذا الرد المزلزل. عندما سئل هل كانت تصريحاته زلة لسان؟ جاف؟ أجاب بسخرية: نعم، أنا غاستون لاغاف وأتحدث بسرعة، لكن كلامي دائما يقوم على وقائع حقيقية. لقد رمى القنبلة مجددا. قال بالحرف في عام 1848 عندما ضمت فرنسا الجزائر: من رسم الحدود؟ إنه الجيش الفرنسي. إذا كان الشيء أبيض أقول إنه أبيض. يا إلهي،
يعني هو يؤكد وهو بكامل قواه العقلية الآن خارج السجن أن حدود الجزائر الحالية هي صناعة عسكرية فرنسية، وأن الصحراء الشرقية كانت خارج هذه الحدود قبل ذلك التاريخ. لكن كريم، هناك قصة العفو الرئاسي. لماذا غضب صنصال عندما علم أن الرئيس عفى عنه؟ هذا يظهر معدن الرجل. قال لزوجته: أخبر الجميع أنني لا أريد عفواً. لماذا؟ لأن العفو يعني ضمناً أنك مذنب والرئيس يرحمك. صنصال كان يريد محاكمة، كان يريد أن يقف أمام القاضي ومعه الخرائط والوثائق ويثبت أمام العالم أن الصحراء الشرقية مغربية. قال بحرقة: جاءوا واقتدوني وطردوني من السجن. هم خافوا من المحاكمة أكثر منه، لأن المحاكمة كانت ستصبح درساً في التاريخ يفضح الأكاذيب النظامية. هذا الموقف يتطلب وقفة انتحارام. كم شخصاً يرفض الخروج من السجن ليثبت وجهة نظره؟ إذا كنت تحترم شجاعة صنصال، شارك هذا الفيديو الآن مع أصدقائك. الحقيقة يجب أن تنتشر. المحور الرابع: المواجهة مع الحارس، الشهداء والأرض. وصلنا للنقطة الأخطر في المقابلة، النقطة التي قد تجعل الكثيرين في الجزائر يثورون ضده، لكنها تكشف فكره العميق. صنصال روى حواراً دار بينه وبين أحد الحراس الكبار في السجن. الحارس قال له: أنا أتفق معك في نقد النظام، لكن لا أتفق معك في موضوع الحدود، لأن هناك أشخاص ماتوا من أجل هذه الأرض. هذه الحجة العاطفية التي يستخدمها الجميع، موت الشهداء. بماذا رد عليه صنصال؟ رد ببرود أعصاب وموضوعية قاسية. قال: في نظري ليس لأن شخصاً مات لأجل أرض ما تصبح له. سارة، هل تدركين عمق هذه الجملة؟ هو ينسف الشرعية الثورية. هو يقول إن الحقائق التاريخية والوثائق والسيادة البيعة هي التي تحدد لمن الأرض، وليس من مات فوقها في حرب حديثة. هذا تفكيك كامل للسردية الجزائرية. واو، هذا رجل لا يتراجع. حتى في موضوع الذاكرة مع فرنسا، قال إن الجزائر يجب أن تعترف بجرائمها أيضاً ضد المعمرين الفرنسيين مثل مذهب أوران. هو يرفض أن تلعب الجزائر دور الضحية الدائمة. في الختام، بوعلم صنصال قال: أنا لا أندم. حاولوا تكميمه بالسجن، وحاولوا إخراجه بعفو صامت، وحاولوا تهديده بزوجته، لكنه خرج ليقول: الجزائر الحالية بحدودها هي صناعة فرنسية، والصحراء الشرقية قضية تاريخية لم تحسم. السؤال الآن لكم يا متابعي لومينا، وهو السؤال الذي وعدناكم به. بعد كل ما سمعتموه، هل تعتقدون أن النظام الجزائري سينتقم من عائلة صنصال، أم أن صوته أصبح أعلى من أن يتم إسكاته؟ وهل تتفقون مع عبارة موت الأشخاص في أرض لا يمنحهم ملكيتها؟ نقاش حامل وطيس ننتظره في التعليقات. لا تخرجوا قبل الضغط على زر الاشتراك، سبسكرايب، ومتابعة فيديوهاتنا السابقة عن هذا الملف. الحقيقة دائما هنا في لومينا. إلى اللقاء.